بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. في شرح اليوم بتناول المحاسبة في مؤسسة مقاولات باطن. زي ما احنا عارفين ان الشغل في مجال المقاولات بيكون نوعين، يا اما ان تكون مؤسسة واخدة المشروع بشكل عام، ودي شركات المقاولات العامة، او مؤسسة او شركة بتاخد بند او بنود محددة من الاعمال الخاصة بالمقاولات. في الحالة دي بتبقى اسم المؤسسة دي مؤسسة باطن، مؤسسة اعمال باطن، او مؤسسة مقاول باطن. طيب، شروحاتنا السابقة كلها كانت بتتعلق موضوع المحاسبة في مؤسسات المقاولات العامة. عملنا اوبشن جديد ضفناه في التحديث الاخير خاص بالدفعات في مقاولات او في شركات مقاولات الباطن. فانا النهارده عايز اتناول الموضوع ككل، ازاي انشئ شجرة حسابات لمقاول الباطن او شركة مقاولة باطن، وازاي اثبت التكلفة بتاعتها، بنود التكلفة يعني، وازاي نعمل دفعة او مستخلص في هذه المؤسسة. نبدأ على بركة الله على نسخة التجارب. دبل كليك عالي على ايقونة البرنامج، بنقول له البدء، بنقول له انشئ لي ملف جديد، هقول له التالي، هيقول لي اسم المؤسسة ايه، وليكن مؤسسة شحرور للمقاولات الكهربائية. طيب، نقدر نسمي اسم الملف عادي بالعربي، هنقول شحرور، بس لازم نعمل اندرسكور، ما ينفعش مسافات او شرط او اي حاجه، لازم اندرسكور، ما ينفعش غير كده. هنقول شحرور 2022، احنا السنه دي 2022. طيب، بنحط الكلام ده فين؟ بنشوف المكان اللي احنا هنخزن فيه، وليكن على الدي. انا بحط كل شغلي دايما في لا دلوقتي حاليا مش في الدي، انا شغال على المختار للبرمجيات هنا كده داخل الدي بي ده. ممكن انشئ عادي اهو مجلد باسم شحرور للمقاولات الكهربائية. طيب، بنبدأ نشتغل داخل هذا المجلد، فبنقول له موافق. طب عندنا ايه تاني بنظبطه؟ هو على طول شاف ان احنا في سنة 2022، قال لك اهو الفترة المالية بتبدأ من 1/1 ل31/12، بس نختار العملة بتاع البلد اللي احنا فيها. انا هنا في الامارات، بناخد الدرهم الاماراتي، بنقول له التالي. هنا بنختار بقى، هنا مش هتلاقي شجرة متخصصة لمقاول الباطن، لان طبعا مقاولات الباطن كتيرة، فانا هعمل ايه بقى ولا ايه خلاص. فاحنا بناخد الايه الشجرة بتاعة المقاولات العامة وبنعدل فيها. هنشوف التعديل هيتم ازاي. بنقول له التالي، مجرد ما بقول له التالي هو خلاص الايه الشجرة انشئت. هو حس ان في فرق ما بين الاصدار الحالي للبرنامج والاصدار اللي كانت معمولة عليه الشجرة، فبيبدأ البرنامج يحدث الشجرة اللي موجودة عندنا. الموضوع ما بياخدش وقت خالص. طبعا هو الشيء اللي هيختلف في الشجرة ما بين مقاول الباطن والمقاول الرئيسي، في حاجات مثلا زي تأمينات الكفالات مش موجودة. بنود التكلفة نفسها، بدل ما المشروع عنده بنود كتيرة، مشروع اللي هو المتكامل تبدأ مثلا من أعمال تجهيز الموقع لحد تسليم المشروع، لا، مقاول الباطن بتبقى عنده بنود تانية حسب تخصصه. في سباكة هيبقى، أو الأعمال الصحية بتبقى عنده مثلا مواد، أجور عمال، انتقالات، رسوم. هي برضو مثلا الكهرباء هتبقى قريبة منها، بس الموضوع هيختلف من تخصص او من بند لبند. ولذلك انا بضرب مثل هنا لمؤسسة الاعمال الكهربائية. انت كمحاسب بقى هتشوف نفس الطريقة اللي انا بشرحها، وتغير بس بنود التكلفة للبنود اللي عندك المناسبة لشغلك انت. هو طبعا اكتر مرحلة بتاخد وقت في التحديث يمكن المرحلتين دول، توليد الملف وتحديث قاعدة البيانات. كان ممكن اوقف الفيديو بس على ما يخلص. خلاص تم التحديث والبرنامج دخل مرة تانية على قاعدة البيانات، بس أنا نسيت هنا أقول مؤسسة شحرور المقاولات الكهربائية، لازم نعرفها هنا، نقول سنة كام. فالموضوع بسيط، بنيجي هنا على المحاسبة المالية، بنقول له هنا في إعدادات المحاسبة، هنلاقي هنا في الإعدادات أقدر أضيف الإيه ل 2022 السنة، وممكن أغير كمان اللون لو أنا عايز مثلا أجيب لون زي لون البامبا ده مثلا كده أحطه. اتغيرت الإيه الواجهة
او اللون بتاع الواجهه، وكذلك ايه السنه. طيب اول حاجه هنعملها ايه؟ لو جينا بصينا كده على شجره الحسابات بتاعتنا هتلاقيها شجره حسابات خاصه بمؤسسه مقاولات عامه زي ما احنا قلنا. يعني على سبيل المثال هتلاقي في الاصول اللي عندك مثلا، طب لحظه بس نشوف التليفون. فعلى سبيل المثال في الاصول المتداوله هنلاقي مثلا ايرادات مستحقه بنك ابو ظبي الاول. طبعا الكلام ده مش موجود. الايرادات المستحقه بالنسبه للمقاول الباطن بتبقى موجوده عند مالك المشروع او المؤسسه اللي هي مؤسسه المقاولات العامه اللي اديته او اللي وكلته او فوضته في تنفيذ المشروع. مره تانية نشوف التليفون نكمل، ويا رب ما فيش تليفونات تانية تيجي. انا بس بضرب مثل ازاي دلوقتي انا لو عايز اغير في الشجره عشان تناسب، هي طبعا يعني بص، يعني حتى لو احنا سيبنا الحسابات ديت مش هتخسر طبعا. احنا بنعمل حساباتنا عاديه خالص بعيد عن الكلام ده. ممكن نعمل بند جديد اسمه ايرادات مستحقه طرف الملاك، طرف مؤسسات المقاولات الرئيسيه، ايا كانت التسميه اللي احنا هنسميها. طيب احنا النهارده لو جينا بصينا الحساب ده اول حاجه ممكن نستفيد منه ان احنا ايه؟ ايرادات مستحقه بنك ابو ظبي. لا طبعا بنيجي على البطاقه نفسها ونقول له يلا اهوت كده بالقلم عدل. هنقول له ايه؟ ايرادات مستحقه طرف اهوت طرف. يعني انا طبعا الفيديو ممكن يطول شويه بس معلش احنا بنشرح حاجه تعتبر لقطاع كامل من قطاعات المحاسبه، يعني اللي هو او يعني نظام الشغل في قطاع موجود وموجود بكثره في الواقع يعني. عشان كده لازم نتناوله من كل النواحي. طيب ايرادات مستحقه هنقول ايه؟ طرف الملاك وخلاص. الملاك او ملاك المشاريع. ملاك المشاريع كان بقى اذا كانت مؤسسه مقاولات، ملاك المشاريع، ولا مالك شخص عادي. طيب طبعا هو حساب رئيسي عشان هنحط تحته ايه؟ حسابات تانية فرعية. بنشيل طبعا التسمية بالانجليزي لو احنا مش بنكتب بالانجليزي، بحيث ان هو البرنامج مرة تانية بينسخ الاسم العربي مرة تانية تحت كده. طيب الحساب متوجه للميزانية، الكلام ده كده كله سليم. لو خرجنا كده هنلاقي لسه متغيرش، بس بنعمل ريفرش بالسهم الاخضر ده هتلاقي ايه؟ لو عملنا بحث عنه تاني اهوت هنقول طرف، بس كده كلمة طرف كده اهي جه على طول اهو. طيب عندنا مثلا حاجة زي دي، تأمينات كفالات حسن التنفيذ، تأمينات كفالات بنكية. دي بالكامل يمكن مش موجودة دلوقتي، يعني قصدي مش موجودة بالنسبة للاستخدام، اتشالت حاليا. لكن بالنسبة لكفالة الصيانة وكفالة التعميم مش موجودة عند مقاول الباطن. طب احنا لو عايزين نشيل حساب زي ده خالص ملوش استخدام عندنا، اللي هو من اول ايه؟ تأمينات لدى، لا من اول والله، وكمان تأمين ازالة الانقاض ده مش موجود. طيب بس انا افرض ان انا عايز، طب هو عموما انا بضرب مثل، انت بقى يعني حسب حاجتك تسيب ايه وتشيل ايه براحتك. لكن انا النهارده لو عايز اشيل البند ده كامل تأمينات لدى الغير اعمل ايه؟ انا مش هقعد بقى احذف في بطاقه. المفروض انا كنت استخدم دي كده، ولو جيت احذف دي بالاداه دي هيقول لك ان الحساب ده بص كده تعذر الحذف. ليه؟ لانه في بطاقات تانية فرعيه. يعني المفروض بقى اجي من تحت من هنا، طب ده هياخد مني وقت. لا احنا عاملين حاجه بسيطه تقدر بسهوله وبمنتهى البساطه تحذف كل الكلام ده مره واحده. طبعا بس بيشترط ان يكون في البدايه الكلام ده لسه احنا ما عملناش اي شغل، لان لو حصل ان اي حساب من الحسابات دي اشترك في عمليه لا ما بيتحذفش. طيب يبقى احنا بنيجي على الحساب الرئيسي بتاعنا اللي هو اسمه تأمينات لدى الغير، اللي هو 12/05. لو جينا كده على حاجه هنا اسمها جدول ادخال حسابات، قلنا له 12/05 اهو، وقلت له ايه؟ يلا حمل. بص راح محمل الحساب كله اهو، او قصدي الحسابات كلها اهي. طيب بنيجي كده في الاخر بنلاقي في حاجه اسمها عمود التحديد موجود اهو. لو مش ظاهر بندخل هنا وبنقول له اظهره لي اهو، اظهر لي عمود التحديد. طب بعد كده بنعمل ايه؟ بنقول له علم لي على كله اهوت. لو انت شفت كده عمود التحديد هتلاقي كنت علم على كله خلاص وكده اهوت. هل تريد؟ نعم. خلاص. طب لو رجعنا للشجره وعملنا اعاده تحميل خلاص ما عادش فيه 12/05 ده، ما عادش موجود اهو. لو بحثنا عنه حتى 12/05 مش موجود. طب 12/04 موجود اهو. لو دورنا كده في الشجره تحت 12/04 هتلاقي 12/06 على طول، ما عادش 12/05 موجود. دي حته انا حبيت برضو القي الضوء عليها عشان برضو تعرفوا شوفوا لو انا حبيت اعدل في الشجره بما يتناسب مع شغل مقاول الباطن. طيب عايزين ندخل بقى في شغل فعلي، شغل عملي. النهارده مقاول الباطن ده جاله مشروع وعايز يبدا يعمل حساباته. بيبدا منين؟ بنبدا هنا من محاسبه المقاولات. بنقول له تعال على بطاقات المشاريع، انشئ مشروع جديد.
هتلاقي هنا في حاجه اسمها تعريف الحسابات، بس تعريف الحسابات انا معرفها، او الديفولت المتظبط في الشجره متعرف على الشغل الخاص بالمقاول الرئيسي. طيب لا، هنبدا برضو نظبط هنا لمره واحده لو انت عايز، وممكن طبعا تبقى اكتر من مره. هقول لك ليه تبقى اكتر من مره دلوقتي. هنيجي هنا نقول له ايه؟ حساب المشاريع. هتحط المشاريع بتاعتك تحت ايه؟ تحت المشاريع الحاليه. ماشي، يبقى احنا عايزين ايه هنا؟ العلامه دي تبقى موجوده عشان لما نيجي ننشئ مشروع يتحط تحت المشاريع الحاليه. طيب حساب حجوزات حسن التنفيذ الرئيسي. طيب هنا البرنامج حاططها تحت حاجه اسمها محتجزات حسن التنفيذ. لو ضغطنا على العدسه دي كده هتلاقيها هنا اهو. طب استنى بقى، ده انا عندي دلوقتي محتجزات حسن التنفيذ ببقى عايزها خاصه بكل شركه. ليه؟ يعني انا النهارده واخد من مؤسسه اسمها مؤسسه الاندلس مشروع، ممكن بكره اخد مشروع تاني تالت، لان نظام المقاول الباطن لما بيكون مقاول كويس، شغله متقن، شغله سليم، اسعاره متهاوده، فمؤسسه المقاولات العامه بتتمسك بيه، بتدي له مشروع 2 3 10. طب هو النهارده عايز يجي يقول كده انا عايز اعرف محتجزاتي عندي الشركه دي ككل بغض النظر عن المشروع، او محتجزاتي على حسب المشروع. طب الكلام ده يتعمل ازاي؟ هيلزمنا هنا بقى، هنفترض دلوقتي ان احنا هنعمل مشروع خاص بشركه الاندلس اللي قلت عليها. يبقى نيجي هنا على محتجزات حسن التنفيذ وننشئ حساب رئيسي منها اسمه ايه؟ هنسميه محتجزات رئيسي بقى، مش تفصيلي، عشان هو هيشيل حسابات تانية. هنقول محتجزات حسن التنفيذ لدى او طرف مؤسسة الأندلس للمقاولات. طيب أنشأنا الحساب خلاص. يبقى أنا هنا امتى بقى بغير؟ زي ما قلت في الإعدادات دي، لما أكون هعمل مشروع خاص مثلا بشركة الشام، مثلا شركة القاهرة مثلا، ايا كان اسم الشركة، الحساب الرئيسي انا بختار هنا وببدأ انشئ المشروع، فبالتالي المحتجزات بتتحط تحته. وزي ما عملنا حساب رئيسي لمحتجزات حسن التنفيذ لدى مؤسسة الأندلس، فبرضه هيبقى عندنا حساب إيرادات مستحقة لمشاريع مؤسسة الأندلس، وكذلك حساب ذمم مالكي أو ذمم ملاك مشاريع برضه الخاصة بمشاريع مؤسسة الأندلس. فبالتالي كده بنروح هنا دلوقتي على مستحقة اهوت، ايرادات مستحقة طرف الملاك ده نفسه، وبنبدأ ننشئ تحته اول حساب، لان انا بقول ان انا دلوقتي هشتغل مع مؤسسة اسمها الاندلس وهتديني مشاريع كتيرة انا كمقاول باطن، فعايز اعمل حساب برضو لنفس الايرادات المستحقة اللي خاصة بايه؟ بهذه المؤسسة. فهنسمينا اهو ايرادات مستحقة طرف مؤسسة الأندلس للمقاولات العامة. طيب ممكن ننسخه نفسه كده اهو، بس طبعا ده هيبقى برضه حساب ايه؟ حساب رئيسي اهو، انا عايزه رئيسي. طيب تمام. هنيجي تحت ذمم مالكي المشاريع، ذمم مالكي المشاريع في حالة التمويل الخاص. طبعا هو مش هتفرق بقى بالنسبة في شركة المقاول الباطن تمويل خاص ولا تمويل، هو بالنسبة له هو مصدر للتمويل، ولكن هنا انا بستخدم دايما في حالة الضرائب، يعني الحساب ده بنحطه عشان الضرائب، يبقى باين الضرائب خاصة بتاعة مشروع. يبقى انا النهارده لما طالب مؤسسة الأندلس هطالبها بمطالبتين اتنين، مطالبة بقيمة العقد نفسه، نسبة الإنجاز بتاعتي اللي انا انجزتها من العقد اللي بيني وبينهم كمقاول باطن، وكمان الضريبة على هذا او على هذا الإنجاز اللي هي بتبقى هنا في المكان ده. فنفس الطريقة هنا هننشئ برضو بطاقة رئيسية متفرعة من، بس هنا بدل ما اقول ايرادات مستحقة نقول ايه؟ هنقول ايه؟ استنى، ذمم مالكي مشاريع اللي احنا واخدينها من ايه؟ من مؤسسة الأندلس للمقاولات العامة. لو احتاجنا ان احنا نغير التسمية بشكل معين بعدين، بس انا نسيت اقول ان انا عملته رئيسي ولا تفصيلي، معلش. لا تفصيلي، لا احنا عايزينه رئيسي غيرناه اهوت. طيب الكلام ده بقى هيبان دلوقتي
لما نيجي ننشأ المشروع نفسه هيبان استخدام كل حساب من الحسابات دي. فلو حبينا دلوقتي بقى ننشئ مشروع تبع المؤسسة اللي هي مؤسسة الأندلس، احنا ظبطنا هنا قلنا المحتجزات بتاعة المشروع ده هتبقى تبع محتجزات مؤسسة الأندلس. كذلك هنا إيرادات مستحقة مش هتبقى بقى طرف ملاك، لا هيبقى هنا إيرادات مستحقة طرف مؤسسة الأندلس. برضو عندنا هنا بالنسبة لي ذمة المالك هيبقى برضو هنا لو قلنا ذمة المالك، ذمة أو ذمة مالك المشاريع، فأنا عملت برضو ذمة مالك المشاريع إيه مؤسسة أو مشاريع الخاصة، عايزين نقول المشاريع الخاصة بمؤسسة الأندلس. طيب عشان ننشئ مشروع بنيجي هنا على الشاشة الرئيسية وبنقول له هنا على البلاس دي كده، نيجي نقول له مشروع مثلا يحيى اهوت المنشاوي. طيب المالك بقى هيبقى مين؟ مؤسسة الأندلس. مؤسسة الأندلس هو المشروع باسم مشروع يحيى اللي هو المالك، اللي هو القسيمة طلع باسمه، لكن احنا عايزين نقول دي هي مؤسسة الأندلس بالنسبة لنا هي المالك اللي هيحاسبنا على الايه؟ على الإيراد المستحق وكذلك على الضريبة. الأندلس للمقاولات مثلا، للمقاولات العامة. تاريخ البدء تاريخ الانتهاء، انا افترض ان انت عندك سنة من النهاردة 2023 اهو. قيمة المشروع ما تحطهاش هنا خالص. ليه؟ لان احنا النهاردة امتى بنستخدم الخانة دي؟ ده في حالة اذا كان احنا مؤسسة مقاولات عامة بنحط هنا وبتحسب على اساس القيمة دي الدفعة. لكن انا هنا النهاردة انا شغال انا كمؤسسة مقاول باطن، لا في نظام تاني، وهو اصلا يعني هو اساس الفيديو بتاع النهارده. يعني عامل كل الشرح ده عشان نوصل في الاخر للمستخلص اللي احنا هنشوفه هيتنفذ ازاي بتاع مقاول الباطن. طيب حالة المشروع سيبها زي ما هي كده فاضية. رقم دفعة البداية مفيش، نسبة انجاز مفيش. ليه؟ لان ده برضو خاص كله بالايه؟ بالمقاولات العامة. انا كل اللي عملته بس عشان ننشئ المشروع هو حطينا اسم المشروع واسم مالك المشروع والمدة بتاعة البداية ومدة الايه؟ الانتهاء. برضو حتى على فكرة المدة دي ممكن ما تكونش مهمة بالنسبة لنا، لان برضو هي خاصة في حالة المقاولات العامة. لا لما بنعمل عقد مقاول باطن مش محتاجين احنا التواريخ دي. هنشوف مع بعض دلوقتي ازاي. كل اللي احنا بنعمله دلوقتي بنسيف، بيرجع البرنامج يقول لك انت عايزني اضيف الحسابات، اقول له لو رحنا كده على شجرة المالية بتاعتنا وقلنا له هات لي كده اي حاجة تخص يحيى، بص هتلاقي كام حساب اتعمل. قال لك ايرادات مستحقة مشروع يحيى، جائزة حسن تنفيذ مشروع يحيى، ذمة المالك اللي هي مؤسسة الأندلس مشروع يحيى، ومشروع يحيى نفسه اللي احنا هنبدأ نأيد عليه التكاليف بتاعتنا وكذلك الإيراد. وده اللي انا هوضحه دلوقتي. طيب اول حاجة لو احنا رحنا في محاسبة المقاولات وشفنا مركز الكلفة او دليل مركز الكلفة هتلاقيها بنود كتيرة، يعني بنود تخص مؤسسة المقاولات العامة زي ما قلنا. لو لميناها كده لبنودها الرئيسية، طب انا كمقاول باطن مش عايز الكلام ده كله. طب هنعمل ايه؟ يبقى احنا لازم نفرغ البنود دي كلها، انا مش عايزها. طب هنفرغها ازاي؟ بمنتهى البساطة هنا اهوت هنيجي هنا على حاجة اسمها تفريغ. هنقول له عايزين نفرغ ايه؟ محاسبة مقاولات. هتفرغ ايه؟ تفريغ جماعي لبطاقات، لا مش بطاقات المشاريع، تفريغ جماعي لبطاقات مركز الكلفة. هنقول له نعم. التراجع هقول له لا. طب ايه اللي حصل؟ لو رحنا تاني هنا تاني في الدليل مش هتلاقي في اي حاجة اهو، حتى لو عملنا ريفرش. نبدأ بقى ننشئ الدليل بتاعنا احنا اهو. هنبدأ نقول له ايه؟ اول حاجة اضافة مركز فرع جديد يتفرع عن البند. اقول له لا زيرو على الروت نفسه. هيبقى المركز رقمه كام؟ رقم 1. هنعمله طبعا حساب رئيسي. هنقول ايه؟ تكاليف او نقول ايه؟ التكاليف لا عايزين تكاليف المشروع بس كده. تكاليف المشروع كحساب ايه؟ رئيسي. طيب بص ظهر اهو. طب ما تيجي نعمل بقى كمان بطاقة برضو لا تتفرع عن اي شيء، ونقول له التالي وبرضو رئيسي، ونقول له ايرادات المشروع. طيب هل انا هنا محتاج اعمل ايرادات حساب رئيسي؟ ممكن لو انت عندك اكتر من مصدر
اكتر من مصدر للايه، للتمويل. يعني مثلا في المؤسسة الماليات نفسها، والمالك مثلا هيدفع حاجة من جيبه، او احنا عندنا هنا في حالة الضريبة بنحتاج نخفض، لان الضريبة هنا في لما بيكون المبلغ او الاتفاق شامل الضريبة، فبيعتبر الايه الضريبة تخفيض للإيراد، فبتتحط في جانب الايرادات بالماينس، كانها ايه تخفيض للايراد، او كانها تكلفه زايده فعلا. لان انا لما بقول انا هاخد المشروع ب 100000 جواه الضريبه، هنا طبعا ما فيش نسبه استشاري ولا حاجه، بس جواه الضريبه، يعني ال 100000 بتاعتي مش خالصه، ال 100000 بتاعتي انا هدفع منها الضريبه، يعني المفروض ان انا مثلا عندي 96000 وحاجه وكسر، والايه الاربعه او الثلاثه وكسر دول هيبقوا هم ايه الضريبه. طيب بنعمل ايه؟ اخلي حساب عام رئيسي، هنقول له ايه اهو، هنسميه، معلش انا حطيت الاسم فوق، يبقى هنا رقم 2 رمز المركز الجديد 2 حساب عام رئيسي، هنقول له هنا ايرادات المشروع. طيب وبنقول له اضافه. بص بقى اللي حصل بقى عندي بطاقتين اهو، ابدا بقى تحت التكاليف. طب ايه التكاليف؟ انا هقترح من عندي، انت بقى عندك اعمل اللي انت عايزه حسب بنود الكلف اللي عندك. هقول له والله اول حاجه مواد، هنقول ايه المواد، بس طبعا هو انا تفصيلي وبتفرع من ايه اهو، هتلاقيه اتحط تحتها. طب عايزين نعمل ايه تاني؟ اجور عمال اهو، هنسميه اجور عمال، البند اللي عليه الدور اجور عمال اهو. طيب عندنا ايه تاني؟ مثلا رسوم توصيل، او رسوم بشكل عام، رسوم. طيب انا هكتفي بالايه بالثلاث بنود دول، وانت شوف حسب البنود اللي عندك حط. نيجي هنا على ايرادات المشروع، هنقول له لازم نقف طبعا على الحساب الرئيسي، ونقول له بالبلس، هنقول ايرادات اهو بس تفصيلي طبعا، ايرادات مثلا تمويل اهو المالك. هنيجي على البند التاني زي ما قلنا، ممكن نقول ايه لو في حالة الضرائب المبلغ شامل، نقول ايه الضرائب المتحملة. هتقول لي ليه ما حطيتهاش فوق كبند من بنود التكلفة؟ هنا اهو ممكن تمشي، بس هو انا شايف الاصح ان هي تتحط هنا، لانها هتبقى بالماينس، هتخفض في اي وقت. لو انا قلت له عايز اعرف ايرادات المشروع ايه، يقول لك والله ده كان 100000 بس احنا اتحملنا ضرائب كذا، يبقى صافي الايرادات تعتبر كذا. يعني انا بحاول ادور على الشيء الادق في الايه في المعالجه. تمام كده بقت شجره التكاليف عندنا جاهزه، تعالى نشتغل. طب احنا عايزين نعمل، وليكن دلوقتي احنا شاريين مواد، بنروح على سندات القيد زي ما انتم شفتم، بنقول كليك يمين بتظهر سندات القيد، بنختار سندات القيد اليوميه، بنبدا نقول له يلا اهوت البلاس دي كده اهو. النهارده بتاريخ 15/1 احنا اشترينا ايه؟ اشترينا وليكن مثلا اسلاك او ويرات زي ما بتتسمى هنا. طب الويرات دي هنبدا نحطها هنا مباشره، ولا هنبدا من اول رمز الماده اهو؟ براحتك، لو انت بدات من رمز الماده يبقى انت محتاج البرنامج يذكرك بالاسعار، لو انت لا قلت لا انا مش محتاج اتابع الاسعار مع البرنامج ابدا من هنا على طول، براحتك. بس انا طبعا افضل لك دي، خلينا نشتغل بالطريقه دي. رمز الماده اهو، بندخل على رمز الماده دبل كليك، مش هتلاقي عندك اي مواد، هنضيف احنا ماده، هنضيف الماده هنسميها ايه؟ وايرات مثلا اهي، وايرات. طيب الوحده ايه؟ لازم تقول الوحده ايه، وليكن مثلا بالمتر او باللفه اهو، باللفه. طيب مفيش بقى واحده تانية، هنقول له ايه نوع الماده؟ لازم دي ماده بدون رصيد. ليه بدون رصيد؟ لان انت ما عندكش مخزن. لو عندك مخزن وبتخزن يبقى انت عندك هتبقى شاري مننا كمان الفيرجن التجاري وبتدخل مخزن، بتبقى هنا في الحاله دي برضو خلي بالك هنقول ايه، لا ماده مثلا تجاريه. ليه؟ لانك انت هتسحب منها ومحتاج تراقب رصيدها، لكن هنا انا مش محتاج اراقب الرصيد ده، انا كل اللي بشتريه للموقع مباشره، لذلك لازم اقول له ايه ماده بدون رصيد. دي مهمه جدا خلي بالكم، لان ممكن لو ما اخترتش الماده بدون رصيد تعمل عندك لخبطه في الحسابات الختاميه وتطلع ارقام مش صحيحه للربح بتاعك. فلازم دي تتظبط دايما وتقول انها ماده بدون رصيد، طالما انت بتشتغل بطريقه انك بتشتري كل اللي انت محتاجه للمشروع بدون ما تخزن. طيب عندنا ايه تاني؟ نيجي هنا نقول له الضريبه، هنقول له ايه خاضع للضريبه اهو. طيب عندنا ايه تاني؟ مفيش غير كده اهو، حطينا اسم الماده، حطينا الوحده، حطينا نوع الماده، حطينا الايه الضرايب، قلنا له ايه خاضع لضريبه القيمه المضافه، ونخزن على كده، خلص الموضوع. تعال نشوف الويرات اهو. طب انت شاري كميه قد ايه؟ شاريين 10 لفه. طب اللفه بكام؟ ب50 درهم.
بص ايه اللي حصل، قال لك 500 هنا اهو. طب 500 دي هنحملها على ايه؟ نبدا، فهنيجي هنا تحت رمز الحساب ونعمل دبل كليك ونقول له مشروع يحيى اهو، اللي هو في الاخر ده خالص. بكده احنا حملنا على المشروع. بنحط البيان، اي حاجه بقى بنكتبها. طيب رمز مركز الكلفه بتاعنا او بند الكلفه هنقول له ايه؟ مواد. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ عندك هنا اهوت المبلغ ده 500 درهم. طب ال 500 درهم دول عليهم ضريبه ولا المبلغ شامل الضريبه؟ لو المبلغ شامل الضريبه فبنستخدم الاداه ديت، بيجي هنا كده يرد المبلغ لاصله ويحسب الضريبه. ولكن احنا في الحاله دي بما ان حطينا السعر هنا 50 فهنقول له لا، ان الضريبه لسه هتتحسب. فبنضغط على الزر ده، بيبدا البرنامج يحط لك يقول لك في 25 درهم ضريبه. يبقى كده ايه، الضريبه كمان بتتحمل والبرنامج يحملها لك بشكل مباشر كضريبه مدخلات على الهيئه الاتحاديه للضرائب. بنعمل عمليه نسخ للبيان. مفيش حاجه هنا طبعا اسمها بند كلفه قصاد الهيئه، لان بند الكلفه ده معناه ايه؟ ان هو مكون من مكونات المشروع. طب هل الهيئه الاتحاديه للضرائب او الضرائب لها مكونات؟ ملهاش مكونات. فبالتالي انا ما بكررش الايه، البند بتاع الكلفه. كل اللي انا بعمله بس بحط الايه، بحط الرقم الضريبي. طيب الرقم الضريبي ده لو انا شريك عايش فعندك هنا في ارقام ضريبيه هي كل دي ارقام سليمه انا حاططها فعلا، ممكن تستخدمها هنا لو انت شغال في الامارات. هنفترض انك جايب من الفطيم الحديد ده، فبالتالي عندك رقم الضريبي الفطيم. طب افرض ان انت شاري لا اجل من مورد معين، هنيجي نقول له بنقفل هنا المبلغ. فبيبقى المبلغ 525 اللي هم الضريبه والايه واصل القيمه بتاعه الفاتوره. بنقول له وليكن مثلا في الموردين مورد واحد. ده مورد واحد ده لو انا حاطط داخل المعلومات بتاعته على سبيل المثال انا حاطط اهو رقم ضريبي من 1 ل9، فبالتالي انا مجرد ما بختاره بيظهر عندي الايه، الرقم الضريبي اهوت من 1 ل9. كل اللي انا بعمله بكرر البيان برضو بالاف5 هنا قصاد المشروع. عايز انا لو عايز اربط المشروع مع المورد، اعرف المورد ده جاب لي قد ايه للمشروع، دبل كليك هنا كده وبختار المشروع بس مع الهاش. ناخد بالنا بقى من الفرق ما بين الاثنين، هنا وهنا احنا ما استدعيناهمش، البرنامج اللي بيستدعيهم مع المشروع او مع الضرايب. لكن هنا لما انا بحب بربط هنا موافق مع الايه، مع الهاش، عشان خاطر نقدر نعرف المورد ده ورد بعد كده قد ايه للمشروع ده. في الحاله دي الرقم الضريبي اهوت من بطاقه المورد. عايز ارفعه فوق بقف عليه كده وبقول له اف2. هو بيقول لي انت عايز تدير السطر رقم كام؟ بقول له السطر رقم 2. بكده بيكون الايه، القيد بتاعي اكتمل. طب تاثير الكلام ده على كشف حساب بتاع المشروع، لو رحنا كده عملنا عايزين نعرف المشروع ده كسبان ولا خسران، بنيجي هنا في محاسبه المقاولات وبنقول له في المشاريع، بنقول له نتيجه المشاريع. هقول له اظهر لي هنا في الفلتر بتاع المشاريع هات لي مشروع يحيى. طبعا الموافق دي مش الموافق دي، لان احنا قلنا ده بس في حاله الربط، لكن انا مش بربط، انا عايز اعرف نتيجه. فبالتالي بيقول لي المشروع خسران 500 درهم. طب ليه خسران 500 درهم؟ لان قال لك في تكاليف المشروع متكلف كام في بند المواد 500 درهم. طبعا بنفس الطريقه لو انا عايز احمل على الاجور العمال، على الرسوم، اي بند جديد من البنود اقدر هضيفه كله عن طريق ايه، سندات قيد اليوميه، نقدر ان احنا نضيف التكليف. طيب لو حبينا بقى نعمل المستخلص، وهو طبعا زي ما انا قلت قبل كده ان هو اساس الفيديو ده، عايزين نتناول مع بعض المستخلص بتاع شركه او الشركه اللي بتشتغل كمقاول باطن، واللي هي بتبقى يا اما مستلماه من المقاول الرئيسي جاهز وعليها بس انها تسجله وتفترها، او ان هي تكون هي اللي عاملاه ومقدماه بحيث يعتمد او يعتمد من المقاول الرئيسي او يعدل عليه. هنشوف مع بعض ازاي هنعمل الكلام ده. طبعا موجود هنا في قسم محاسبة المقاولات، هنا في دفعات المشاريع. الدفعات الاولانية ديت مع استعراضها دي خاصة بمؤسسة مقاولات عامة. ده بقى الشغل الجديد اللي احنا عملناه، يبدأ من من العقد نفسه. هتقول لي عقد ايه؟ ده العقد اللي هو المقاول الرئيسي اللي بيكتبه وانا بعتمده وخلاص. مفيش مشكله، انت بتعمل هنا العقد مش المقصود بيه الطباعه. انت طبعا تقدر تطبع العقد من عندك، احنا عاملين نظام. لو انت عملت معاينه لاي عقد اهو هتلاقي يقول لك اهو شكل العقد بالشكل ده، اهو عقد اتفاق تنفيذ اعمال، وتقدر تحط شروط تكست تتحط هنا عندك تحت هنا وتطبع العقد من عندك. لكن عاده بيبقى المقاول الرئيسي هو اللي عامل العقد وانت بتاخده عندك، بتحط بس بنوده هنا عشان نبدأ البرنامج يشتغل على الأساس ويعمل لك المستخلصات صح. وطبعا تقدر كمان تاخد هنا صورة من العقد نفسه تحطها كمرفق مع ايه، مع العقد. طيب عايزين نبدأ ننشئ عقد اهو. هنقول إضافة هنا اهو، هنضيف ايه؟ هنقول لك أول حاجة المشروع. مشروع مين؟ هنقول له مشروع يحيى، هو لوحده قال لك اهو. طب احنا مشروع يحيى
هنحط المشروع هيبقى باسم مشروع يحيى. طب ايرادات مستحقة هتبقى بتحملها على ذمة المالك مشروع يحيى، وهنا ايرادات المشروع هتتحمل على، طبعا انا هنا يعني ممكن اقول له ايه، ذمة المالك مشروع يحيى ده بناء على ايه؟ بناء على الاعدادات اللي احنا كنا عاملينها هنا واحنا بننشئ المشروع. فين تاني كده اهو؟ في المشاريع، بطاقة المشاريع. هنا كنت بقول له في تعريف الحسابات ايرادات مستحقة، هنا حساب ذمة المالك هو هنا مفيش بقى ايرادات مستحقة، هنا في البرنامج مؤيد على طول على ذمة المالك. نشوف مع بعض كده ونشوف في الاخر كده هيتعامل ازاي. طيب، وادي محتجزات حسن التنفيذ مشروع يحيى. هنا واحنا بننشئ العقد بنعرف البرنامج او طبيعة العقد او نمط المقاولة بتاعتنا. هل هي كمية؟ يعني ايه كمية؟ يعني بالقياس، هنقول ايه، بالمتر، بالعدد، ولا مقطوعة؟ مقطوعة يعني ايه؟ يعني مبلغ وبنبدأ نعمل منه مستخلصات او دفعات على حسب نسب الانجاز. فطبعا في حالة ان ده مقاولات كهرباء فيبقى لازم نختار ايه؟ مقطوع. الكهرباء بتشتغل بالمقطوع. طيب، هل السعر شامل الضريبة؟ لو قلنا يبقى المبلغ اللي احنا هنحطه دلوقتي في قيمة العقد بتاعنا شامل الضريبة جوه الضريبة. لا، احنا هنقول له لا، احنا هنحسب عليه ضريبة. ده نسبة محتجزات حسن التنفيذ هنقول مثلا 10% النسبة المتعارف عليها. طيب هنا بقى، عشان كده انا هناك واحنا بننشئ المشروع قلت لك مفيش داعي ان انت تحط بداية ونهاية. هنا بقى اهو مدة العقد بقى من تاريخ كام؟ من 15/1/22 الى تاريخ سبحان الله، ده هو جابه من هناك برضه. يبقى كويس ان احنا حطينا هناك، جابه من هناك، نفس اللي احنا حطيناه هناك جه هنا، خلاص يبقى لو حطيناه هناك هينفع برضه. طيب، طبيعة العمل هنقول له مثلا هو اعمال كهرباء. عايز تقول توريد وتركيب براحتك حسب ما انت ايه. طيب، هنبدأ نقول له هنا نوع العمل اهو، برضو نفس الكلام ده هو ممكن ننسخه، اعمال كهرباء. طيب، الوحدة ايه؟ نسبة مئوية. طبعا لو هو العقد كمي هيبقى النسبة من المتر بالعدد زي ما انت عايز يعني. طب السعر ايه؟ هنقول مثلا المقاولة ديت 100,000 اهو. ملاحظات، اي ملاحظات عايز تحطها حطها. بكده انا خلاص على السريع كده زي ما انتم شايفين الموضوع بسيط خالص. نعتبر عبينا، خدنا بنود العقد، خدناها نفسها من الايه؟ من العقد اللي احنا جبناه. لو احنا في الحالة دي جايبينه جاهز من عند المقاول الرئيسي، لو احنا عايزين ان احنا نعبيه ونطبعه عندنا فهي برضو نفس البنود دي، بس هنضيف حاجة. نبص كده في الخيارات بيقول لك ايه؟ شروط العقد ممكن ان احنا نحملها من هنا، او هنا في الشروط اهي بتتحمل من هنا او كده اهو. لو عندنا اي شروط محطوطة، انا طبعا ما عنديش حاجة دلوقتي جاهزة، فممكن ان احنا نستدعيها هتطلع هنا، او نقدر نكتب. يعني انا ممكن اكتب هنا اهو، في اداة تحرير هنا اهو، اقدر اكتب اهو اي كتابة. بص اهو اي كتابة عندي اهو هتطلع في الايه؟ هنكتب، خلينا نكتب كلمة شروط اهو، شروط اخرى، ونفترض ان في شروط اخرى اهو للعقد. طيب، ممكن طبعا ان احنا نحط تحتيه خط لو احنا عايزين اهوت من هنا كده عن طريق الاداة ديت. ممكن نلون طبعا بتقدر تختار زي ما انت عايز. تسطير اهوت، هنقوله تسطير، موافق تحت. بس انا هكتفي بكده. هنيجي نقول له سيف على كده العقد. لو عملنا معاينة للطباعة، ده شكل العقد اهو، عقد اتفاق عقد اتفاق تنفيذ اعمال. الطرف الاول مقاول. انا طبعا ما حطيتش اسمه، خلينا نرجع نحط. يعني انا دلوقتي بعمل المعاينة بتيجي الكلام ده. الطرف الثاني مالك. الطرف الاول ليه مش موجود؟ لان انا ما حطيتش في الترويسه بتاعتي اهو. بص في هناخد نفس الاسم ده اهو، خلينا ناخده من هنا على طول على السريع عشان بس الوقت اهوت. في اعدادات المحاسبه نفس الاسم ده هننسخه بس بدون كلمه 22 دي كده اهو، هنا كده. ونيجي هنا على الاعدادات ونقول له في المجلدات، لا في الاعداداتنا اهو، في بيانات المنشأة نقول له هنا كده اهو، وتكتب بالانجليزي وتكتب التليفون وكل حاجة. انا هكتفي بكده دلوقتي. خلينا نعاين كده مرة تانية. انكتب اهو، الطرف الاول مقاول مؤسسة شحرور المقاولات الكهربائية. ده مقاول ايه؟ وده مالك. ده المقاول انا كمقاول باطن يعني، وده المالك هو بقى المؤسسة اللي مديني الشغل. بقى العنوان والحاجات دي كلها هتتحط في الترويسة، هيطلع كل حاجة هنا. المشروع مشروع يحيى. المنطقة ممكن نحط المنطقة برضو، طبيعة اعمال. طبعا المنطقة بتتحط فين؟ المنطقة بتتحط في الملاحظات دي. لو انا قلت له الطوية مثلا، خلينا نعدل كده تاني، الطوية اهوت. هنيجي نقول له سيف، اعمل لي معاينة تاني. طلعت المنطقة الطوية. طبيعة العمل أعمال كهرباء زي ما هو موجود اهو، أعمال كهرباء بنسبة مئوية عبارة عن 100,000.
نقدر طبعا نوسع الحقل ده عشان خاطر بمنتهى السهولة اهوت، او نقلل البونت شوية عشان ال100,000 ما تنزلش، الصفر ما ينزلش تحت. السعر ده هو ممكن انا اجي اقول له لا خليها لي 10. طبعا ده بيبين قد ايه سهولة التعديل في البرنامج عندنا بالنسبة للايه، لتقارير الطباعة. لسه انا ما كنتش ما سيفتش، عشان كده تاني فين المبلغ السعر اهوت، لسه 11 زي ما هي، لا خليها لي 10 واقول له ايه سيف في الهوم في ال في ال في الريبورت. خلينا نعمل معاين الاول بريفيو. يمكن عايزه تنقص اكتر من كده، تاني فين هنا في الهوم، هو ما بيسيبش اصلا. طيب 10 انتر. طيب الانتر هو انا كنت ما بحطش انتر. طب ريفيو ظبطت اهي تمام. خلينا واحنا خارجين خالص هيقول لك سيف، قول له سيف. طيب ده بقى شكل الايه. طبعا لو في شروط اخرى كانت هتيجي هنا والتوقيعات والكلام ده كله، الدنيا كلها تبقى ايه تمام معاك. ده شكل العقد. طيب هنستفيد بالكلام ده ايه بقى؟ خلاص العقد اتكتب، ممكن طبعا ناخد صورة من العقد نفسه. هناخد صورة من العقد نفسه عن طريق الاسكانر، او لو هو في عندي ملف جاهز خلينا نعتبر ان هو ده العقد اهوت. ادي صور موجودة عندي معرفش فيها ايه اصلا، بس نشوف كده يبان هنا عندك صورة العقد اهوت كأن ده العقد بالظبط. العقد كده بقى جاهز عندنا. خلينا بقى نقول ايه، ان احنا اشتغلنا نعمل مستخلص عشان نعمل دفعة ونشوف تأثير الدفعة اللي احنا هنعملها ديت على كشف حساب المشروع اللي احنا شفناه من شوية وطلع المشروع خسران. طيب لما نيجي نعمل دفعة هنيجي هنا ونقول له ايه يلا الدفعات، او المقصود بالدفعة طبعا اللي هو الايه المستخلص يعني. وكالعادة لو حبينا ان احنا نصدر نموذج جديد او سجل جديد بنضغط هنا على الايه على البلس دي. طب البلس دي بيخيرنا بيقول لك انت عايز تعمل من عقد ولا من مخصص. ايه الفرق ما بين عقد ومخصص؟ عقد زي ما احنا شفنا كنا كاتبين عقد وحاطين بياناته عندنا على السيستم، لكن المخصص امتى نستخدمه؟ لو احنا دلوقتي بنستخدم السيستم بتاعنا وكان في المشروع ده احنا كنا عاملين فيه دفعات قبل كده، فبالتالي مش هينفع نقول له عقد لان العقد اصلا ما كانش موجود. ده احنا لسه بنبدا النهارده في البرنامج والعقد ده مكتوب مثلا من شهر او من شهرين، فبالتالي لا انا ممكن اقول له المخصص، ومن المخصص بحط بيانات بشكل مباشر. لكن هنا هنفترض دلوقتي لان احنا عملنا عقد من شويه ان احنا شغلنا من خلال عقد، بنقول له اهو من العقد. طيب بنختار بقى، بيبدا البرنامج يعرض لي العقود، يقول لي ايه العقود اللي عندي اهو. يقول لي انت عندك عقد المالك بتاعه او المالك هو مشروع ذمه المالك مشروع يحيى المنشاوي. مشروع يحيى المنشاوي عباره عن اعمال كهرباء. لو بصينا في البنود يقول لك اهو اعمال كهرباء بنسبه مئويه وقيمه العقد بتاعنا 100,000. فبالتالي هو ده العقد. بنقول له موافق، بيجيب لك هو بقى كل حاجه اهو. يقول لك بص بقى اهو ده مشروع مين؟ مشروع يحيى المنشاوي. الايرادات المستحقه ذمه المالك. طبعا احنا ممكن نستبدل موضوع ذمه المالك ده بان احنا نقول له ايه فلان الفلاني او المؤسسه الفلانيه في الايه في الشجره نفسها هنا. يعني لو جينا هنا بصينا هنا على ذمه المالك هنا كده هنقول له مالك مشروع ده اهو. لو غيرناه احنا مثلا بنقول له اهو ذمه هو تحت ذمه مالكي مشاريع مؤسسه الاندلس. لو قلنا له مؤسسه الاندلس مشروع يحيى اهو، لو جينا هنا كده وقلنا له لا ده اهوت مؤسسه الاندلس، بدل ذمه المالك هنقول له مؤسسه الأندلس للمقاولات العامة شرطة كده مشروع يحيى اهو. وهنا كده ايه شيل الكلام ده وقول له سيف. طيب اخرج. لو جينا كده تاني هو طبعا جاب ايه الايرادات المستحقة ذمة المالك، قال لك ذمة المالك. طب احنا يلزمنا كده لو خرجنا، خلينا نخرج نرجع مرة تانية ونقول له في الدفعات فين في المستخلصات بص صححها اهو، اتصححت اهي مؤسسة الأندلس للمقاولات العامة بالظبط كده. طيب خلينا بقى نعدل ونبدأ نشتغل. هو بيقول لك أول حاجة البند الكلفة، هو الكلفة أو الإيراد هنحمل عليها، هنقول له على إيرادات تمويل المالك أهو ماشي. طيب عندنا ايه؟ قال لك اهو دي اعمال كهرباء بالنسبه المئويه. طب نسبه سابقه ايه بقى؟ اذا كنا احنا لسه اول واحد اهو رقم مستخلص واحد، يعني ده رقم سيريال عام وده رقم مستخلص واحد اهو. طب هل في نسبه سابقه؟ جرب كده، لا ما بيقبلش. بس هنا ممكن نقول له احنا عاملين 20%.
راح هو حاسبها لك على طول اهوت وقال لك يبقى صافي النسبه، ما هو هنا كان 0 وهنا 20 يبقى صافي النسبه 20. السعر 100,000 حسب ما احنا حاطينه في العقد، يبقى انت صافي اعمالك انت عباره عن 20,000. طيب معامل الضريبه، قيمه الضريبه شامل الضريبه. طب ليه ما حسبش الضريبه؟ عشان هنا في اعدادات لازم تتظبط الاول للضريبه. هنقول له حساب دي بتتظبط لمره واحده طبعا، يعني ضريبه القيمه المضافه هنقول له الهيئه للتحديد للضرائب او ايا كان بقى انت البلد اللي انت فيها، فبنقول له هنا حساب ضريبه القيمه المضافه نفسه. طيب المنشا او الضريبه عندنا في الامارات 5%، المنشا بتاعنا تبع ابو ظبي، اماره ابو ظبي، النوع خاضع، وخلص الموضوع على كده. طيب مركز الكلفه في حاله الضرائب المتحمله على المشروع، لا احنا هنا مش هنستخدم ده. ليه؟ لان احنا قايلين ان المشروع اصلا غير شامل. امتى نستخدم ده؟ لو المشروع شامل، فبنقول له المركز الكلفه بتاعنا اللي هو ده الضرائب المتحمله ده عشان يحمل عليه طيب القيد المالي ممكن، بس طبعا انا مش هشرح الكلام ده هنا دلوقتي، هو مش موضوعنا اصلا. احنا بنشتغل على اساس في هنا حته حلوه بقى، هنا احنا عاملينها برضو، خدوا بالكم من دي. بيقول لك الضريبه تحتسب على الايراد ولا على المقبوض. يعني ايه بقى؟ خلينا نوضح دي. احنا عارفين ان الجماعه المقاولين بيقول لك انا مش في البعض يقول لك انا مش هحسب الضريبه الا على اللي باخده في ايدي اللي هي الايرادات المستحقه. في ناس تقول لك لا، الضريبه المفروض تتحسب على الايراد نفسه بغض النظر عن المستحق. فاحنا عاملين الاثنين، عايز تحسب على دي او عايز تحسب على دي حسب النظام اللي انت ماشي بيه، هما الاثنين صح. بس انا دلوقتي هفترض انها على الايراد. على الايراد يعني ايه؟ يعني الضريبه هتتحسب على المبلغ ده اللي هو 20,000 هتبقى عليهم. لكن لا يعني على 20,000. لكن لو انا اخترت التاني ده على المقبوض، البرنامج هيخصم او هيحسب الضريبه بعد خصم خصم النسبه بتاعه المحتجزات. ما احنا هنا بنقول له احنا عاملين قايلين له في محتجزات 10%، يعني بالتالي يبقى انا هقبض في ايدي 18. 10% يعني 2000 يبقى 18. يبقى في الحاله دي الضريبه لو احنا اخترنا ده الضريبه هتتحسب على 18. لكن لا، انا زي ما قلت هخليها على الايراد، يبقى الضريبه هتتحسب على 20 ونشوف البرنامج هيحسبها ازاي. طب انا كده خلصت الموضوع بسيط. طيب لو في خصم، افرض ان عندي خصم سوق مصنعيه مثلا، هقول الخصم كذا احطه، والخصم ده يا ترى بالضريبه ولا من غير الضريبه؟ لو هو بالضريبه يبقى الخصم جوه الضريبه، يبقى لازم ارجعه لاصله. هنا احطه هنا، اضغط على دي يقول لي ايوه من غير ضريبه كذا. طيب لو لسه هيتحسب عليه ضريبه، لا بحطه زي ما هو والبرنامج بيحسب عليه الضريبه. طيب تمام ماشي خلاص. عندنا تاني؟ لو في دفعات سابقه، افرض ان انا كنت واخد زي بقى اللي احنا قلنا عليها اللي انتم بتسموها او البعض بيسميها دفعه مقدمه. افرض ان انا كنت واخد 2000 تحت الحساب، هتحطهم هنا، بالتالي بيتخصم من من قيمه المستخلص. طب افرض ان دلوقتي كتير من مقاولين الباطن بيبقوا مش مسجلين ضرايب. اللي انا نفسي، يعني انا افترض ان انا دلوقتي، ما هو انا دلوقتي مقاول الباطن، افرض ان انا مش مسجل ضرايب وعايز اطلع المستخلص، وبالتالي هو فعلا برضو المقاول الرئيسي هيطلع لي المستخلص بدون ضرايب. اقدر احط هنا كده، اقول بدون ضريبه، او من الاساس ما احطش الاعدادات اللي احنا عملناها من شويه. طيب احنا بنفترض احنا دلوقتي نظاميين، عندنا ضرايب وكل حاجه والدنيا ماشيه تمام. كل اللي احنا بنعمله، شوف الموضوع بمنتهى السهوله. انا مجرد ما حددت المشروع، راح البرنامج جايب لك اسم المالك والبنود كلها اللي احنا هنسجل عليها. بس كنت انا محتاج احط مركز الايراد اللي احنا هنحط عليه الايراد بتاعنا، ونحط نسبه الانجاز، وخلص الموضوع على كده، مفيش اي صعوبه. لا بس في هنا حاجه قبل ما نرحل. هو بيقول لك فتره الانجاز، انت ال 20% دي عملتها من تاريخ كام؟ هنقول من تاريخ بدايه العقد اللي هو 15/1 لحد مثلا 15/3 اهو. نفترض ان 15/3، وبالتالي يبقى التاريخ ده اهو عباره عن 15/3 اللي انا عامل فيه المستخلص. تمام. ونقول له سيف، ونقول له رحل. شوف بقى ايه اللي هيحصل. طيب خلينا اول حاجه نعمل معاينه للمستخلص. قال لك اهو عباره عن هو مستخلص وفاتوره ضريبيه في نفس الوقت، تقدر تقدمه بحيث تحصل بيه الفلوس والضريبه مع بعض. مؤسسه شحرور المقاولات العامه. طبعا انت حاطط بقى التليفون وحاطط الاسم بالانجليزي والشعار بتاعك، هيبقى المستخلص او الفاتوره شكلها احلى من كده. هنا بقول لك بقى السيد او الساده مؤسسه الاندلس للمقاولات. الرقم العام عندي بالنسبه للسيريال بتاع المستخلصات هو رقم 1، لكن رقم المستخلص 1 التاريخ 15/3، تاريخ الانجاز 15/1 ل 15/3. المشروع مشروع يحيى المنشاوي، مركز الكلفه اللي احنا محملين عليه ايرادات تمويل المالك. طبعا لو انت في الطباعه مش عايز دي تظهر، بحيث ان ده لو انت اللي بتعمل المستخلص هتوديه للمقاول الرئيسي ومش عايز ده يظهر، في ايدينا الطباعه، في ايدينا نعمل كل اللي احنا عايزينه. طيب هنا بقى بيقول لك اي نوع العمل، اعمال كهرباء، نسبه مئويه، زي ما احنا عبينا بالظبط. 20 صافي نسبه الانجاز، السعر
100,000 برضه ممكن نصغر البونت بحيث الصفر ده ما يبقاش تحت. القيمة 20,000، الضريبة 5%، يبقى فعلا 21,000. احنا هنطالب الشركة ديت ب21,000 درهم. لكن نظرا لان العقد فيه محتجزات حسن تنفيذ 10% في ال2000 اهمت موجودين. طبعا ده ملخص بكل العمليه الماليه المتعلقه بالمستخلص. بيقول لك اهو المجموع التراكمي للاعمال، لو احنا كنا عاملين دفعات او مستخلصات قبل كده كان هيتجمع هنا 20,000 يبقى مثلا 40,000. طيب لو في دفعات سابقه كانت هتنزل هنا برضو صافي اعمال المستخلص اللي هي ال 20,000 اللي موجوده عندي هنا ديت. بس هنا طبعا في ضريبه المخرجات زي ما محسوبه عندي، ادي الضريبه اهي 5%، لكن هنا في محتجزات حسن التنفيذ 2000، فبالتالي ال 20 لما نحط عليهم واحد اللي هو الضريبه، يعني كان المفروض يبقى 21 اتخصم منهم 2 يبقى 19. يبقى اللي احنا هنطالب الشركه بيه مش ال 20 ولا ال 21، لا ال 19. ليه؟ لان كان المفروض 21 شامل الضريبه او المبلغ مع الضريبه، فسيبنا منهم 2000 اللي هم المحتجزات. اصبح اللي احنا هنطالب بيه المؤسسه بتاعت او المقاول الرئيسي هو بس 19,000 درهم. طبعا توقيعاتك وكده بقى مستخلصك سليم، تقدر تقدمه كفاتورة ضريبية كمان تحصل بقيمة الدفعة مع الضريبة من مؤسسة المقاولات الرئيسية. نشوف بقى القيود، لأن البرنامج هو اللي بيعمل القيود دي لوحده بموجب اللي انت عملته. شوف الموضوع بقى بسيط ازاي. انا كل اللي عملته ان انا دخلت في الاول خالص يوم ما حررنا العقد مع المقاول الرئيسي، جيت خليت المحاسب، السكرتير، اي حد ممكن يعمل الشغلانه دي، مش محتاجه حد متخصص. خد نفس البنود اللي في العقد الرئيسي حطها كعقد عندنا خاص بشغلنا احنا في العقود بتاعتنا على السيستم وحط صورته وبقت الدنيا تمام معاه. طيب لما جينا انا كمحاسب دلوقتي اهوت المقاول الرئيسي عمل لي مستخلص وقال لي تعالى اعتمده، فانا اعتمدته وخدت نسخه منه وجيت ايدته عندي بنفس الشكل ده اللي انتوا شفتوه. عملت مستخلص مقابل، انا ما فكرتش في اي حاجه تانية، انا بعبي بيانات مش اكتر. حتى برضو ممكن غير المحاسب يعمل الكلام ده، هو عبى بيانات زي ما احنا شايفين. في الاخر اهوت الفاتوره طلعت جاهزه، بناخدها نوديها للمقاول الرئيسي وبنحصل الفلوس. طب بموجب الكلام ده القيد اتعمل اهوت. القيد ده طبعا لما بنطبع، احنا بنطبع الورقتين دول، عندنا هنا سيريال عام بنمشي على السيريال ده. يعني احنا بنعمل فولدر عندنا، ده مش بيتحط بقى ضمن سندات قيد اليوميه، لا ده ضمن فولدر عندي مسميه مستخلصات مستخلص او الدفعات، هنسميه الدفعات، هنسميه المستخلصات، ايا كان، وبنمشي على السيريال ده. فدايما الورقتين دول بيبقوا مع بعض. بعد دي ما تعتمد، هتقول لي طب ما انا احطها في الفايل بتاع المشروع، ماشي حط منها نسخه هناك، لكن هي اساسا تبقى هنا عشان يبقى انت شغلك منظم في اي وقت. لو انت عايز تجيب المستخلص ده تجيبه من خلال الرقم السيريال العام ده، لكن هو كمستخلص خاص بالمشروع هو بيعد 1 2 3 وهكذا من هنا. في النهايه اهوت الورقه دي لما بنطبع معاها الورقه دي اللي فيها القيد. طب نشوف القيد بتاعنا سليم ولا مش سليم. بيقول لك اهو هنا قيود يوميه مستخلص المشروع اهو. طيب عباره عن ايه؟ طبعا مؤسسه شحرور، وبرده تاني اهوت الساده مؤسسه الاندلس للمقاولات، المشروع كذا، مركز نفس الكلام اللي انكتب فوق. طيب هنا بيقول لك اهو كان من مذكورين، مين هم المذكورين؟ مؤسسه الاندلس للمقاولات العامه مشروع يحيى المنشاوي اهو 19,000. حجوزات حسن التنفيذ اللي لنا عند مؤسسه المقاولات ديت ب2000. طيب كل الكلام ده بيقفل في ايه؟ الطرف الداين بتاعك برضو مذكورين. الايراد بتاعنا هو عباره عن 20,000 فعلا، وال1000 الهيئه الاتحاديه للضرائب. طب على السريع كده بعد احنا ما شفنا الامور مظبوطه، تعال نشوف عده اشياء على السريع قبل ما نقفل الفيديو بتاعنا. اول حاجه المشروع بتاعنا دلوقتي، يا ترى المشروع بتاعي دلوقتي كسبان ولا خسران؟ لو جينا بقى نتيجه المشروع، احنا من شويه كان خسران عشان صرفنا عليه 500 درهم ميرات. طب تعال نقول له كده مشروع يحيى، يقول لك المشروع ربحان 19,500. ليه؟ عشان صحيح التكاليف 500، لكن احنا عملنا دفعه او مستخلص حقق لنا ايراد 20,000، بالتالي الفرق 19,500. طب يا ترى الضرايب بتاعتنا مظبوطه؟ تعال نشوف كده الاقرار الضريبي بتاعنا. الاقرار الضريبي بتاعنا لما نحمل كده ونقول له اديني الضرايب اللي عندك، يقول لك ايه؟ هيقول لك في 500 اهوت، 500 مشتريات ضريبه مدخلات عليهم 25 درهم، وادي الدفعه اللي احنا عملناها 20,000 الضريبه عليها 1000، بالتالي الفارق بتاعنا اللي احنا هنقدم بيه الاقرار الضرايب اللي هندفعها عن الفتره ديت 975 درهم. زي ما احنا شايفين ال1000 مطروح منه الايه ال25. لو عايزين نقدم الاقرار بمنتهى البساطه بتضغط هنا، بيفتح لك صفحه البرنامج او صفحه الهيئه الاتحاديه للضرائب. داخل البرنامج تقدر بالكوبي والبيست على طول اهوت. لو انا عايز احط ضريبه الايه، ضريبه المدخلات بتاعتي اهوت كده، بتيجي عندك هنا اهيت على طول 25. طب انا لو عايز ضريبه المخرجات بتاعتي اهيت على طول اهيت، جات الايه، جه ال1000 طبعا
بيتحسب الضريبه على الموقع، بتلاقيها مطابقه تماما للضريبه عندنا هنا، بنقدم الاقرار، خلص الموضوع. طبعا انت لو في دوله تانية بنغير بس الرابط بتاع الموقع الهيئه المسؤوله عندك عن الضرائب. من هنا في الاعدادات البرنامج في حاجه اسمها الخيارات الاخرى، حاطين احنا هنا الرابط بتاع الهيئه الاتحاديه للضرائب بتاع الامارات. هنا بتحط انت مثلا السعوديه، تحط هيئه الضرائب والدخل عندك هنا، فبيفتح الصفحه وبنفس الطريقه بتقدر تقدم الاقرار بتاعك عندك. طيب دلوقتي انا لو عايز اعرف بقى الفلوس اللي موجوده دي عند مؤسسه الاندلس نعمل ايه؟ لو جينا هنا عملنا هنا كشف حساب، كشف حساب اهو في ضمن التقارير التفصيليه، فوق عندك اهوت فين كشف الحساب بطاقات، لا كليك يمين، كليك يمين اهوت، ادي كشف حساب هنا اهوت. لو جينا هنا نقول له، لو كتبنا بس اندلس، بص بقى اول حاجه ايرادات مستحقه طرف مؤسسه الاندلس، ما تأيدش عليها حاجه خالص، يبقى احنا مش عايزين الا ده اهو. يبقى التأييد في حاله المؤسسات اللي هي بتشتغل كمقاول باطن كله على الحساب بتاع ذمه الملك اهو، شايف؟ بس انا عندي هنا محتجزات حسن التنفيذ لدى مؤسسه الاندلس، لو وقفت عليها يقول لك 2000. طب ايه الموضوع، ايه التفاصيل؟ يقول لك تحتها ايوه مشروع يحيى المنشاوي هو يعني دلوقتي لو في مشروع يحيى، مشروع محمد، مشروع حسين، هتلاقيه جمع في الحساب الرئيسي ده لنا ككل عند مؤسسه الاندلس 15000 درهم محتجزات، يحيى 2000، مش عارف محمد 5، بالشكل اللي انت شايفه ده. طيب نرجع تاني نقول له اندلس اهو، ايه اللي لنا عندهم في ذمم مالك المشاريع اهوت. لو جينا هنا كده شيلنا دي كده، الحساب الرئيسي اللي هو ده، لكن تحته مؤسسه الاندلس، مشروع يحيى، مشروع محمد، مشروع حسين، كام؟ مشروع يحيى 19. طب ليه 19؟ هو فعلا اللي كانوا طالعين دلوقتي في الاقراء، تعال نشوف كده مع بعض، قصدي اللي كانوا طالعين في المستخلص فعلا اهو، يقول لك 19000. طب ايه التفاصيل؟ طبعا لو المستخلص انا واخد صورته يبان هنا اهو، بس احنا ما حطيناش صورته اهو كده، يبان هنا. طيب لو انا عايز اعرف تفاصيل، دبل كليك يدخلك على المستخلص نفسه اهو، يقول لك ايه موضوع ال 19000 دول. 19000 دول عباره عن في الاخر فعلا هتلاقي ان اهو 19 صف المستحق 19000. ايه الموضوع؟ لان ال 19000 لو احنا حبينا نجيب معاينه حتى اهوت هيبان فيها بقى. او بص لو عايزين نشوف القيد نفسه نقدر نشوف القيد من هنا، شايف كده؟ هنا يوميه المستخلص اللي احنا شفناها من شويه مطبوعه في المستخلص اهو، يقول لك اهو في صح في 2000 محتجزات حسن تنفيذ، والمؤسسه هنا 19000، وهنا طبعا الهيئه 1000، والايه خلينا نشيل دي كده نوسع، ودي 20000، نفس القيد اللي احنا شفناه من شويه. فالموضوع كله تجيله من هنا تجيله من هنا، ان شاء الله ظابط كل حاجه تماما سليمه. زي ما بقول تاني في اخر الفيديو، حتى الغير متخصص يقدر يشتغل على البرنامج. الموضوع بسهوله تاني على السريع اهوت، انا هعيد تاني موضوع الدفعات على السريع. هو بيجي هنا اول حاجه اهو ينشئ مشروع، بينشئ مشروع، بيعرف الاول هيحط المشروع تحت مؤسسه مين، محتجزات هل هي تبع الاندلس ولا مؤسسه جديده. انا محتاج بس ننشئ حساب جديد باسم المؤسسه الجديده. طيب برضو الايرادات مش محتاجين بقى على فكره ايرادات مستحقه خالص، ده خالص ملوش لازمه خالص. يعني ممكن نقول للبرنامج ما تنشئوش، بس احنا كل اللي هندور عليه في المؤسسات المقاولين اللي بتشتغل كمقاول باطن، المشروع نفسه ينشأ، والمحتجز ينشأ، والذمه الملك تنشئ، بس مش عايزين اي حاجه من الحسابات دي كلها. ده كله ده خاص بايه؟ مؤسسه المقاولات الرئيسيه. طيب بعد ما انشأنا المشروع ايا كان بقى اسم المشروع، اي واحد جديد، بنبدا نعمل ايه؟ بنبدا بقى نقول له والله طب احنا عايزين نيجي هنا اهوت، نقول له اول حاجه العقد خلاص احنا حررناه مع المقاول الرئيسي، بنعمل عقد جديد. واحنا بنعمل عقد الجديد بنقول له يا ترى هو كمي ولا مقطوع. طبعا كل شغلنا كمقاول، لو انا افترضت ان احنا مؤسسه مقاولات كهرباء كله هيبقى مقطوع. بيبدا البنود بنعبيها هنا زي ما انتم شايفين. العقد اتعمل، خدنا صورته اهو، صورته من شويه انا كنت حاططها. طيب بعد كده بنيجي نعمل ايه؟ خلاص اشتغلنا، عايزين نعمل بقى الدفعه اللي هي المستخلص اهو. عملنا المستخلص بموجب ايه؟ استدعيناه من العقد، خلاص كل البنود جت. طبعا زي ما قلت انا كنت ممكن احط هنا، لو شفنا مفيش صوره للايه، مفيش صوره للعقد، لا هنقول له قصدي مفيش صوره للمستخلص، ممكن نقول له من ملف هات الورقه دي مثلا كده، نفترض ان هي دي ايه، دي المستخلص اهو اتحط، ففي اي وقت بنشوفها ادي الايه، ادي المستخلص نفسه بقى موجود عندي اهو. فبالتالي لو انا من شويه زي ما كنا بنشوف مع بعض مؤسسه الاندلس، هو لما قلنا 19000 دول جايين منين، نقدر نشوف طبعا هنا واحنا واقفين عليها صوره الايه، صوره المستخلص. وطبعا نقدر ندورها لو هي مقلوبه بالشكل زي ما احنا شايفين كده، ندورها بالشكل اللي احنا نقدر نقراه
او نشوف منه الايه المستخلص. بكده بكون نهيت الفيديو. لو تلاحظوا انا على الاخر كنت بكلم بسرعه، الكلام بقى يخش في بعضه لان انا حسيت ان الفيديو طال، وانا يعني انا ما كنتش عايز بس اركز على حته المستخلص، انا عايز اعمل فيديو كامل، يعني بحيث ان النهارده اللي هياخد البرنامج يشغله في مؤسسه مقاولات باطن خلاص الفيديو بقى شامل من الالف للياء، يقدر يعتمد عليه، ما يحتاجش حد تاني خالص. في طبعا الحاجات الباقيه بقى اتشرحت قبل كده، سند القبض، سند الصرف سواء النقدي او الشيكي، يوميه الصندوق، تسويه العهد النقديه، كلها بقى ايه ما بتفرقش عن اي مؤسسه تانيه سواء تجاريه او مقاولات عامه او غيره. انا شرحت وركزت على الجزئيه اللي هي تخص او بتميز الشغل في مقاولات الباطن، اللي هي حته ازاي ايد التكلفه وازاي ايد الايراد او المستخلص. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.